مرات ما يزور الإمام الحسين أفضل من اللي يزوره. تسألني شلون؟ خلينا نسمع هذا الحديث عن الإمام الصادق. يقول: تزورون خير من أن لا تزورون. يعني الزيارة بطبيعتها ضرورية ومهمة جدا، ولكن الإمام يضيف فقرة جدا مهمة، يقول: ولا تزورون خير من أن تزورون. مرات الزيارة تكون مشكلة عند الشخص، يمتى؟ إذا ما راعى أدب ووقار وهيبة الزيارة. يعني أنت تشوفه رايح للإمام الحسين صلوات الله عليه ويرتكب المحرمات، يسرق، ينظر إلى الحرام، يرتكب بعض الأمور، يعني بعض الأمور اللي تضر بالزيارة. هسه احنا بطبيعة الحال لما واحد يروح يزور له ميت عزيز عليه، يروح له كئيب حزين، ما يشتهي الأكل، ما يضحك، يستحي يشاقه قدام الناس. ولكن مع الإمام الحسين مع الأسف تشوف بعض الناس أنه يلعب ويضحك ويرتكب بعض المحرمات بالزيارة. فلذلك الإمام الصادق صلوات الله عليه يقول: لا تزورون خير من أن تزورون. يمتى؟ إذا ما راعيت أدب الزيارة وهيبة الزيارة ووقار الزيارة. مو تروح إلى الإمام الحسين ترتكب المحرمات، ما تراعي أدب الزيارة، تضحك وتشاقى، فأنت قاعد تستخف بحرمة الزيارة. لذلك بعض الناس تشوفه متخذ زيارة الإمام الحسين متخذها سفرة سياحية، طلعة ونسة وشقة وضحك، مثل هذا الشخص راح تكون مشكلة بزيارته.